اسمعني يا عبقري. لو نص الطاقة اللي بتتصرف على الحبكات والمؤامرات اتصرف على تسليم ملف نظيف أو تعديل خطوة بايظة في البروسيس، كنا سبقنا نفسنا والشركة كمان. الذكاء مش إنك توقع حد، الذكاء إنك تصلح نظام يخلي الشغل يجري من غير ما تستند على كتخ حد. تعال نفكها من الأول. المؤامرات بتعمل إيه؟ بتسرب سم في الجو، الثقة تتكسر، الأفكار تندفن، والناس الشاطرة تسكت. بدل ما الفريق يبقى في مود هجوم على الهدف، يتحول لدفاع عن السمعة. بدل هنسلم إمتى، نبقى مين قال لمين. والقرارات تتحول من داتا وأرقام لأعداد في الكوريدور ومكالمات بعد المواعيد. الشكل يلمع يومين والنتيجة تفضح بعدين. مشهد أكيد عشته، مشروع محتاج دفعة. بدل ما نراجع المتطلبات ونصلح عنق الزجاجة، تلاقي واحد شاطر شغال على جروب واتساب مقفول، وواحد تاني بيلمع مديره بقصص على زميله. أسبوع يعدي والملف مكانه، بس الدوشة عليت. يا ذكي زمانك، الرزق على ربنا مش على همس في ودن مدير. احترام الناس ما بيتشراش بوشين، بيتبني بإنجاز على الأرض. طيب، نوجه الذكاء للطريق الصح إزاي؟ 1. وضح المهمة قبل ما تبدأ. إحنا عايزين نخرج بإيه؟ إمتى؟ ومين مالك كل خطوة؟ الكلام القليل الواضح يطفي نص الحرائق. 2. وثق شغلك. بعد كل تقدم ابعت سطرين: عملنا إيه؟ فرق بإيه؟ والخطوة الجاية إمتى؟ اللي بيحب المؤامرة بيكره النور. 3. اشتغل على ضعفك بدل ما تشتغل على سقوط غيرك. اتعلم أداة، حسن مهارة، اطلب فيدباك بجد، ده كريدت بيتراكم مش لقطة بتعدي. 4. اختار معاركك بعقل، مش كل لمزة تستاهل رد. رد بس على اللي يمس النتيجة. نقيس، نعدل، نسلم وخلاص. 5. اقفل باب الأعداد المشبوهة بجملة واحدة. خلينا نكتب اللي اتفقنا عليه على الجروب. هنا اللعبة تتحول من همس لحقايق. 6. خلي صوتك قليل وشغلك هو اللي يحكي. لما التسليم يسبق الكلام، أي إشاعة بتتكسف. علامات إن المكان رايح ناحية لعبة المؤامرات: أعداد طويلة من غير قرار مكتوب، معلومات بتتسلم بالصدفة، جمل من نوع سيبها عليا بدل تعال نقيس، وتقييمات مبنية على انطباعات مش أثر. أول ما تشم الريحة، شغل عدة النجاة: توثيق، قياس، ومالك للمهمة. ورسالة للمديرين: المؤامرات مش بتوفر، بتكلف. لو عاوز توقف السم ده، اعمل نظام بسيط واضح. كل اجتماع يطلع بأكشن آيتمز، مالك وموعدة ومؤشر قياس. اللي يجيب داتا يتكافئ، واللي يجيب إشاعة يتحاسب. افتح نور الشغل قدام الكل، سلايد شكر للي ورا الستارة، وما قبل الوفاة لأي إطلاق. لو فشلنا هنفشل ليه. السيستم ده هيخلي أي محاولة تلاعب تبان من بعيد. الخلاصة: سيب أثر مش أثر جروح. مهمة واضحة، ديليفري في ميعاده، توثيق نظيف، وكلام قليل. الطريق القصير دايما هو الشغل الصح. المؤامرة تديك لقطة يومين، بس السمعة والنتيجة هما اللي بيفضلوا. ركز في شغلك وربنا يفتحها عليك. عايز منك حركة دلوقتي. اكتب لي في الكومنت جملة واحدة بس هتستبدل بيها أي قعدة توقيع زميل بجملة شغل. مثال: نحط الخطوات على الإيميل ونقيس بكرة. ومنشن صاحبك اللي محتاج يسمع الحلقة دي. لو فعلا عايز تكسب، العب لعبة النور مش لعبة الظل.